تشوفوا لنهاية الفيديو. بس رايكم نكمل السولز الثاني حق البيراميكس؟ يلا. زين يا جماعة، الحين أنا عندي جروب 1 سكيوب. يلا إن شاء الله فوز. الحين السولز حق السكيوب كان يعني ديسنت شوية، ومد عقبه راح يكون عندنا 2x2، يعني ما في دي 2 مثل قبل، بس عشان تعرفون يعني بس في دي 1. كان لاعب او ساحر ومش محبب طبعا. انزين خلصت 2x2 اخيرا. الحين انا بمركز، اهلت بمركز 8 الى 15. ما ادري ليش الناس اللي بجروب 3 وهم يعني الوحش والله. شوفوا كل هالجروبات، هذا بيدرهم. يمكن تقدرون تشوفوني مبين شوية. يا جماعة لما انا كنت بسلم الكيوب مالي حق 2x2 ما قدروا يخلوني اشارك، بس عشان هذا البيس المكسور ما خلوني اشارك. رجعوا الستور هذا اللي هناك مثل قبل، شريت منه جان 2x2 اللي هو هذا. الحمد لله انقذت روحي من المشاركة. years later. يا جماعة شكلنا راح ننطر بعد ساعة. الحين أنا جروب 3 حق 3x3، بس باقي لي بس شوي عشان أروح. من بينقي رقم من 1 ل 70، وللحين أنا 25. والله ما أقدر أتخيل إن إحنا بثيرد جروب. The next day. جروب 3 أخيرا 3x3. Please come and submit your في المركز الثالث. مو مخلدينه كاشو ولا بالمركز الاول. والحمد لله أنا تأهلت بالفاينلز. إن شاء الله استمتعتوا بالفيديو هذا. لا تنسون تسوون لايك شير وسبسكرايب. وهذا كم خذيت بالبيراميكس، ونشوفكم بالبطولة الثانية. مع السلامة.